السلام عليكم خوتي العزاز، مرحبا بكم في قناتكم محمد ادم. بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل وسلم وبارك على محمد وعلى محمد كما صليت وسلمت وباركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد في العالمين. خوتي العزاز، لعشاق les R4، لعشاق série 4، خوتي كاين واحد ال groupe، خوتي اللي ماشي مشترك معايا يشترك معايا ويفعل الجرس باش يوصلوا كل جديد. les R4 في جداود، راني نقول لكم رانا في المانيا هنا، خاطرش هذا الفيديو راح نديروه في الفيسبوك. كاين بزاف اللي ما يعرفنيش، محمد ادم، انا ندير تاع الطوموبيلات. المهم R4 خوتي في جداود، راكو شايفين من الموتور. لو كان راه هنايا السيد نعيط له ويفتح لي ونشوفها، بصح الله غالب. المهم اضرب ال like ودعم خوك ونتلاقاو في ساعة زينة. يا الناس الزينين، انا ومحمد ادم، اللي ما يعرفنيش ولا اللي يعرفني باينين، اللي تبع طوموبيلات المعمود عرفني، واللي كاين اللي ما يعرفنيش، parce que راح ندير هذا ال vlog راح نديرو في les pages تاع les R4. هاي les R4 الزينه، وتحية لكم ودعمونا وربي يحفظكم، يعطيكم الخير. صلوا على رسول الله والسلام عليكم. السلام عليكم خوتي العزاز، مرحبا بكم في قناتكم محمد ادم. بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل وسلم وبارك على محمد وعلى محمد كما صليت وسلمت وباركت انك حميد مجيد. خوتي لعشاق les R4، لعشاق ال R4، انا في المانيا خوتي، لان هذا الفيديو راح نديرو في الفيسبوك. كاين بزاف اللي ما يعرفونيش باللي ندير انا الطوموبيلات في المانيا. المهم راه كلشي جديد هنا يا جدك، والسيد عنده ماشي R4 واحدة، عنده بزاف. اليوم ما على باليش وين راهم. المهم كلشي d'origine يا جدك، هذيك rétroviseur d'origine. ال moteur تاعهم ثاني شباب، يبيع طوموبيلات ثاني قدم، يبيع طوموبيلات ثاني قدم خاوتي. هام لك les R4، قلت لكم عنده les R4 عجب، شابين شابين fort خاوتي. هذه كاين اللي بالكابين تاعها، كاين اللي الاخر في ال orange، هذيك هذه في ال gris. Les R4 يا محاينك عنده هنايا شبوعي، والله يبارك ما شاء الله وجدد. خاوتي عباكم شحال يسواو؟ على بالي باللي اللي يتبعوا les R4 في الجزائر وكاع، على بالي بلي دوك يهبلوا 25,000 اورو، تبدا من 12,000 اورو، معناتها 250 مليون وانت طالع حتى 500 مليون باش يتباعوا هذو يتباعوا هنا في المانيا. ياكو فاهمين خاوتي؟ او في الاحمر، في التشيني، في الاخر. وكاين عنده ثاني واحد اخرى، عنده ثاني دوكا نسي نسقسيه. خاوتي العزاز حبيت نسقسيه شحال يديروا هاهم ثاني les R4 هذو خاوتي. قلت لكم من 10,000 12,000 حتى 25,000 اورو خاوتي، كلشي d'origine يا محاينك. راك شايف هذاك شو spécial. عنده وحده لداخل تعرف شحال جديدة، دوكا نسي نشاورو نقولوا اذا يخليني نصورها. شوفوا كيما هنايا خاوتي العزاز، طوموبيلات كونغو ب 7000، هاليك 4000 اورو، 1000 اورو، طوموبيل 1000 اورو، 20 مليون. المهم قلت لكم les R4 خاوتي عنده ما شاء الله كيما راكم تشوفوا. هذه فتشيني، قلت لكم كلشي بوجداود. المهم هذه برك في خاطركم وفي خاطر خاوتي اللي دوكا نقولوا نساومو، نهضر معاهم ونقولوا شحال يديروا ونعاود لكم. صلوا على رسول الله. خاوتي العزاز سقسيناهم وقالوا على هذه Das ist kostet 11.000 ja? Und die? 8000. هذه 8500 اورو خاوتي العزاز. راك تشوفوا كيف دايرة، كلشي جديد، كلشي مسقم. غلطت مقبله كي قلت لكم، غلطت مقبله كي قلت لكم الاخر. Okay, vielen Dank, danke schön, ja. Danke. Also machen Sie gut, ja. Ciao, ciao. Ah, ja. Ich mach dir auch eine Werbung auch, ja. Vielen Dank. Also mach's gut, ja. Ciao, ciao. خوتي العزاز، خرجنا من عنده وعطانا هذه الهدية الصغيرة هذه. المهم هاوليك الرقم تاعو اللي حاب يتصل به، قال لك بزاف يجونا من فرنسا. خوتي سمحوا لي، قلت لكم 12000، 25000، سامحوني، non، قال لك هذه خوتي يديروا 6000 تقريبا، كاع يديروا 6000. وحده تباعت، هذيك تباعت. هادو les arcades هادو خوتي 6000، 7000، وهذوك اللي لداخل خوتي هما الملاح كاع. هاو قلت لكم شحال يديروا. شوفوا المرسيدس بنز classe A شحال دير، 1800، 36 مليون. تضرب فيها طوموبيل مش حتقدر تغمض عينيك، ها الرخيده هش يا جدك. المهم اضربوا ال like، دعموا خوكم، صلوا على رسول، تلاقوا في ساعة زينة يا ناس الزينين. المهم جيت على جال مالين الاركات باش نصور هنايا. يلا السلام عليكم وعلى خير. صلوا على رسول الله خوتي العزاز، اللهم صل وسلم عليك يا رسول الله. صلوا على رسول الله خوتي العزاز، اللهم صل وسلم وبارك على محمد وعلى محمد كما صليت وسلمت وباركت على ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم صل وسلم وبارك على محمد وعلى محمد كما صليت وسلمت وباركت على ابراهيم انك حميد مجيد. صلوا عليه. اللهم صل عليك يا رسول الله. البورش يا جدك ب les couleurs، هذا رب الله يدعم خوك. البورش يا جدك، صلى على رسول الله، هذا رب الله يدعم خوك. اللهم صل عليك يا رسول الله. يبكي اللي ما عندكش الزهر والصحة، الله يبارك ما شاء الله. بورش في الخضر. اللهم بارك، اللهم ارزقنا الحلال. صلى على رسول الله خوتي العزاز، اللهم صل وسلم عليك يا رسول الله. الله يبارك. البورش كاع les couleurs عمي، في الازرق، في الابيض، في الاحمر، الاخضر، راهم كاينين هنايا. الله يبارك، اللهم ارزقنا الحلال، قولوا امين. ربي يحفظ الجميع. الباناميرا يا جدك، تيربو باناميرا في ال quatre S، باناميرا في التيربو، باناميرا في ال turbo S، باناميرا quatre، باناميرا turbo S. البينا في القديم. الله يبارك ما شاء الله. صلوا على رسول الله. اضرب الله يدعم خوك. الله يبارك ما شاء الله. M6. المهم الدخل هنا بال PCR والروضة يا محينك. الله يبارك ما شاء الله. اللهم ارزقنا الحلال يا رب. هذا رب الله يدعم خوكم، نتلاقاو في ساعة زينة يا الرجال الزينة والفحلات الزينات. السلام عليكم.